السلام. سجل خير مراتو باش يضحكوا شويه، ما كانش عارف اللي غادي تولي اخر ذكرى بقى ليه منها. تابوناو معنا وبارطاجيو الحاج عزيز ولاله فاطمه. 10 سنين طويله، 10 ديال الصبر، الموده والرحمه. ربوا وليداتهم بالحلال وباللي قسم الله، حتى كل واحد منهم دار دارو ومستقبله، ودارهم الكبيره ولات خاويه، بقاو فيها غير هما بجوج. كان الحاج عزيز ديما تيضحك معاها وتيقول ليها شخيرك لاله فاطمه، شي نهار غادي يريب علينا السقف. وهي كتجاوبو معصبه، راه ودنيك اللي ثقيله، انا ما تنشخرش. ولكن في الواقع الحاج عزيز كل ليله تيبقى يتقلب في فراشو، شخير مراتو تيخليه بلا نعاس. حتى جا واحد النهار قال مع راسو نسجلها ونضحكو شويه، وهي غارقه في نعاسها. سجل الشخير ديالها وهو حابس ضحكته، قلبو عامر بالحب. فاق في صباح بكري وهو فرحان، باغي يفيق مراتو يضحك معاها شويه. عيط ليها ما جاوباتوش، حركها بيديه. لقى مول الامانه دا امانته. الحاج عزيز بقى واقف بلا نفس، الصدمه كانت قويه بزاف حتى دموعو ما بغاوش ينزلوا، وهو مازال تيسمع تسجيل الشخير لاله فاطمه اللي كان ناوي يضحك به معاها. وهو اليوم ولا اغنيه حزينه يسمعها كل ليله قبل ما ينعس بوحدو. وشخير لاله فاطمه ما بقاش مجرد صوت، ولا الذكرى الوحيده اللي بقات معمره عليه دارو الخاليه. الحياه قصيره والعشره الطيبه كنز، حافظ عليها قبل ما تولي ذكرى.